سيم شد بقى هدول الجوز عم يسالوا الشباب. والله اخذ 1000 1000 دولار، 1000 دولار. جوز هدول. ما شاء الله. طبعا هذا هوا وريش ابن عمي، في ناس تاخذهم ب 1000، في ناس ما بتاخذهم ب 100 دولار. صفار. هذا هوا وريش، برجع بقول لك صفار كهرباء. في ناس ترغبهم، في ناس ما بترغبهم. ذهب ما له علاقة. هذا الاسعار والاعمار كلها بيد الله. نحن اليوم هون بسوق الجمعة، تاريخ 17/4. هاد جبه اسود جبهاوي، هاد الاساسي بدها تيجي عده كويس هيك، عده من الطرفين بده يكون كويس. شو في منه انواع الوان؟ وعيونه بده يجوا بيض حليب. الالوان احمر اصفر ازرق اسود، كل الالوان. مردجي بيجي عديدة ابيض واحمر، هو احمر بيجي عديدة ابيض. هذا دجي صاير بندوق المانيات يعني دجي، بيجي منه هذا 4 الوان. في عندك لون احمر واصفر وازرق واسود. بيجي الطير حمام يعني. هذا شو اللي يميزه عن باقي الطيور؟ شو هذا الطير؟ هذا من نوع الهومر، في اسود في ازرق في احمر حسب. تمام. شنو يميز هذا الطير عن بقية الطيور؟ الميزة انه هذا وجهه، وجهه عرفت شلون؟ مختلف عن الباقيات، ويمكن الله الاعلم هو بالاصل هذا فرنسي، البذرة هي يمكن فرنسية، الله اعلم يعني. طيب. اسطنبولي احمر بيجي 4 الوان، بيجي اصفر واحمر وازرق واسود. الازرق في منه لونين والاحمر في منه لونين. بيجي هلا هذا هيك في منه بيجي دبج، مدبج تجبيد. هاي طير للحمام، هذا شاطر بالمطيار، كويس للكش. الله يعطيك العافية، معك اكرم مساء. الله يعطيك العافية ويقويكم. هذا رفلي بدنب نصي، بذري حلبية، طير على الأول، طير قطع سكين. شو اللي يميز هذا الطير عن بقية الطيور؟ طير هذاك بده يكون بياضه كامل، ما بده يكون مخربط، بده يكون قطعه سكين. شلون؟ يكون وردته وردتين. طير. شو في منه انواع هذا؟ في 4 أنواع، أزرق وأحمر وأصفر وأبيض. بلدي يعني. بلدي. في منه أحمر بدنب أبيض، في منه أبيض بدنب أحمر. شلون أنا بدي أعرف هذا الطير عن بقية الطيور؟ هذا لازم مبين، هذا قرفلي، شلون لونه أبيض، له وردي، دنبه أزرق أو دنبه أسود. عرفت شلون؟ طيب ليش سمعة الحماماتي مو زينة؟ ها سمعة الحماماتي مو زينة، هني شوهونا سمعتنا، عرفت شلون؟ نحن مو نضل نطلع بالسما هيك، نضل ماشيين، فكرونا انه منا كويسين. الا سمعتنا نحن مسك، عرفت شلون؟ لأننا دائما بنطلع لفوق، ما بنطلع لتحت. ليش تطلع لفوق؟ ليش تطلع لفوق؟ نطلع اذا في طير، في كذا، في، عرفت شلون؟ على طيور. بسوق الجمعة بحلب الشيخ سعيد. ايش الطير هذا؟ مشخط دباني. ايوه. بضربوه على الزاجل. ايوه. حطوا الزاجل الازرق عم عجمي. ايوه. العجمي بيجي وجهه قصير، عشان ياخذوا وجه الزاجل بضربوه على دباني بلدي، بياخذوا هذا الوجه. بيجي كم لونها تقريبا؟ والله هاد بيجي كل الالوان، يعني ما له لون محدد، يعني ها في عندك مثل هالبيد الشب. فرج هاي كمان، هاي كمان عجمي. فرج خد في فرق. في منه اصفر، في منه احمر، في منه ازرق، في اسود، في شهوات. الحمام هواية ولا مربح؟ والله في عالم هواي وفي عالم مربح، العالم تحسن تعدي عن سوسة كل شيء لسوسة الحمام. الحمام يعني واحد ما بسمع عن الحمام. لا، كل الشغلات بعد بهوية بيقولوا المصالح بالدم الا الحمام بالعظم. جيب البوص. هذا شو هذا؟ هاد بوز نغل. هاد طير شامي اساسا. نصي هيدا ما هو خشن ولا يعني، ما طير للكش، ما هو للزق، للزق لاني رخيص. إيه، هذا طير يعني بحقه بالعشر دولارات. اكثر شوي اقل شوي. هذا طير بلدي يعني، شغل هون شغل عندنا. جيب لك كمان واحد ثالث، يلا واحد، لك واحد. سوق الجمعة. هذا طير كشميري زرزور. ايوه. هذا بيجي طير وسطي. ايوه. بيجي ازرق واسود، وفي صفر وحمر. أيوة. بس قلال الصفر والحمر. أيوة. طير كاش هذا. هذا بوز احمر مدبج. ايوه. هدول بواز حمر، بواز بيض. الحمام فيه مربح هواية. ابو مربح، مربح هائل يعني. الطير بتشتريه 100، اذا ما بساوي 200 ما هذا لا فيه رزقه ومصدر رزقه كويس. انا بنصح كل زلمة وكل مرة يشتغلوا بالحمام، والله يشتغلوا بالحمام، لاني مصلحة ما بعدها مصلحة، خفيفة ونظيفه وما في احلى منها. بيت السلامة الشباب. هذا العراق. لك لا تصور طير عسكرية. ماشي بس الالمان. هذا طير مصلي عراقي، شغل اخواننا العراقية، الله يطول بعمرهم ويبعثوا لنا منهم، لاني مطلوب مني شيء 1000 حبه. لا لا عراقي اصلي. زبيري يعني بالعراق زبيري، نحن ما عندنا زبيري. خلص لا خلص. مصلي احمر عراقي، الله يكتر هالبذره من عنا. الله يوفقكم. 100 سنة. معكم عكرمة ساغي. راسي يا عكرمة، خلي لي اياك يا عكرمة، وشكرا لك يا عكرمة، نحن اصدقائك. محمد. نحن هلا وين اخوي؟ سوق الجمعة. سوق الجمعة وين هذا؟ هون بحلب. بحلب. الشيخ سعيد. ايوه. الشيخ سعيد. ايش الطير هذا؟ هذا ملتشك كشميري. ايوه. هذا بيجي كم لون؟ هذا بيجي 3 4 الوان. أيوة. بيجي ملتشك احمر، بيجي ملتشك ازرق، بيجي ملتشك ابيض. هذا ملتشك كشميري، طير محروف يعني، طير محروف يعني، الطير على حبته مثل ما بقولوا. انت الحمام هواية مربع شو؟ هواية، هواية شلون يعني؟ كتسلاي واحد يضيع فيه وقته. ما عم تستفاد منه؟ في افاده منه، هو في افاده منه، مو ما في افاده منه، بس اللي بده يستفيد منه بده يكون يعرف يشتغل فيه. ايوه. اللي ما بيعرف يشتغل فيه يعني بخسر. تنصح العالم تربي حمام؟ حسب. في عالم، في عالم يعني تفوت على السجن بقول لك بقلب السجن بربي حمام، وفي عالم بتعطيها ملايين تقول لها ربي حمام ما بتربي. حسب، هي هواية، هي شغله هواية. جيب واحد ثاني، جيب واحد بشكل هذا، جيب واحد. هذا ايش اسمه هذا؟ هذا عندك مكتف. زاجل. هذا زاجل. ايوه. مكتف زاجل، هذا احمر. أيوة. في منهم بيجي ازرق، اصفر، اسود كمان. يعني الطير هذا لا مكتف يا معلم، يعني لما واحد بربيه بيستفاد منه كمان. طير قبضاي. طير مزبوط. ايه طير ميكن، يعني بعد 100 سنة برجع لك الحيوان. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. طيب نصورك. ايه عادي، انا قناتك عندي عم تابعك هيك هلا. ايه ايه اخوي. اسمك بالخير؟ ابو جياد. ابو جياد، نحن هلا وين؟ بسوق الجمعة، بسوق الجمعة بحلب. ايه بس هيك فرجيه. ايش هذا الطير؟ مواردي احمر زاجل. ايوه. هذا بيجي كم لون؟ احمر وازرق واصفر. ايوه. هذول زواجل. زواجل، أيوة. جن زاجل. ايوه. هذول سوقهم كويس، مدروج بالسوق. ايه يعني هواية مربع. ايش الحمام؟ لا هواية ومربح. أيوة. يعني ماشي حالهم. ماشي حالهم. ايه. شو صار لك تربي حمام؟ من كنت يعني عمري 10 سنين. أيوة. يعني الحمام كويسة. الحمام كويسة ايه، بس على اللي بيعرف فيها طبعا. لك اي شغل ما بدنا معلم منه. ايه نعم. السلام عليكم، مرحبا يا شباب. هذول طيور كلها أجنبية، كلها أجنبية ما شاء الله عليها، اللهم صل على النبي، كلها أجنبية. هاي كل طيور أجنبية ما شاء الله، اللهم صل على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم، معك ابتركي، ابتركي الاصلي النعيمي. على راسي. نحن هلا وين هلا؟ نحن في حلب سوق الجمعة. ايوه، ايش الطير هذا؟ هذا طير شخشرلي، هلا بقولوا لك اجنبي ما اجنبي، هذا انضرب عنا هون. ايوه. طالعوا الشروال، بسم الله ما شاء الله. صلي على النبي. دا يكون الغرة وين اخطبش، منقار ابيض، قطعته من فوق ومن تحت. يا تركي هيك. ما في. بسم الله ما شاء الله. هذا بلدي، هذا كل شيء. الله بقول لك هذا اجنبي ما اجنبي كذب. ايه خوي ايه. هذا مضروب من شرازي، برجعوا بسلسلوه بطالعوا الشروال. شخاشرة سود ما شاء الله عليهم، هذا منقاره ابيض، هذا منقاره اسود. على الاول بالصلاة على النبي. شيء لابد يعني الا ما الحمام يطلع. فيه مربح. الحمام فيه مربح، هذا هو وريش. ايوه يعني. يا ما ناس بتشتري طير ب 300 دولار بصير عندها بالبيت بتبيعه ب 100. مكتوب على ظهره حجية. ابدا، هواية هاد. واللي بنشها بنشرها، والصفرة ممدودة. هذا بقولوا عليه البهوان. وحمام ودين ما بصير، حمام ودين ما بصير، كيف ودين ما بصير. يعني من حقها تجي تتدين. ابدا. العظيم حرام. يعني بالنسبة للحمام، هذا حمام سوسي هوا، وهي اب كرمو، اخونا اب كرمو كمان. هذا طلع يعني شيوخ. ملك البيع والشراء بتركيا. والله انتم شيوخ المعلمين يا خيو، والله انتم معلمين. بس بدي منك طلب انا، تنزل رقمي، هلا بعطيك رقمي. وهذا مسود اسود. طير بلد. هاي طير بلدي حر شامي. هين العدة يكون 9 ب10، 9 ب8، 9 ب9، ما بأثر. ده يكون هيك وينك ادغم، عينين حمر، يكون نظيف، حمام بلدي. كل شيء بقول لك هذا بذرة أجنبية ما فيها الحكي. كله انتاج الشام حجي. كله انتاج بلاد الشام. وهذا طير مسود. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. حمام خلقت لبلاد الشام. واللي بلزمه شيء اي خدمة نحن موجودين ببنبيج. على راسي ابو تركي. عندنا مزاد والحمد لله شغالين وعايشين والحمد لله رب العالمين. الله يعطيك العافية يا ابو تركي. الله يعافيك. والله محييك ومحيي الشباب الطيبة ولعيون الريش. معك عكرمة ولعيون المعلم عكرمة من هون لالمانيا. وسلم لنا على معلم اكرمه، قل له ما عنده ريش حرام يعيش.